والو، لا حياة لمن تنادي، لا حياة لمن تنادي. يعني وثائق هما كيقولوا لي ديري القانون، انا كنمشي نصرف ونقاد القانون، المسائل، نجبد وثائق وكندلي بالوثائق اللازمه، لكن للاسف مده 4 سنين هذه ما لقيت حتى شي تجاوب من طرف اي مسؤول، لا كبير ولا صغير. شو شحال تبارك الله ديال الوراق، شحال ديال المصاريف، شحال ديال الجرا، شحال ديال العناء، والو ما كاينش، لا حياة لمن تنادي كما تنقولوا. وحنا للاسف حنا في بلاد القانون، وشي كيطبق عليه القانون وشي ما كيطبقش عليه. ما فهمتش انا، لا القانون راه للجميع، لا اللي عنده ولا اللي ما عندوش، فئات المجتمع كاملة عندنا قانون واحد، حنا تحت قانون واحد، تحت قانون سيدنا الله ينصرو. فين ما مشيت، سيري جيبي لنا هادي، كنجيبو نحط، خصنا هادي، كنعطيهم الوثائق، كاينين خروقات. انا ماشي قانون، انا ما كنحاسب حتى شي واحد، انا كنطالب غير بحقي. انا ما كنحاسب حتى شي واحد لان القانون ياخذ مجراه، انا بغيت غير حقي. في نظريتك لا فتيحه، انت منين بديتي هاد العراقيل هادو؟ منين بداوك العراقيل ديال هاد العراقيل بديتهم من البناء. مشيت طلبت رخصه تاع البناء، كيقولوا لي لا ما عندكش الحق، خصك شهادة اداريه، خصك شهادة تصرف، خصك كيعظموا عليا الامر. كيفاش انا ساكنة هنايا؟ انا كبرت هنا 40 سنة وانا هنا، والاجداد ديالي، الجد ديالي كان هنا، والديا كانوا هنا، وتيقولوا لي سيري جيبي لنا شهادة التصرف، سيري جيبي لنا هذا. يعني راه لا يعقل، راه انا بنت الارض، يعني هاد الارض راه معطيه لجدي، يعني على السلالة بالوثائق بالظاهر، يعني بالقانون. كيفاش معكم السيدة انا عندي ارض فتيحة ديالي بعد وغادي زيارتنا نمشي نطلب مثلا رخصه وتيعظموا عليا الامر للمنزل الناس وتيبداو اللي تيحبسوني من ادارة تيتواجد لاداره، لا سيري لهنا، بدوار سيري لهنا، سيري أسكجور. لهنا. باش من حق؟ راه انا مواطنه عندي الحق حتى انايا، مادام كاينين مؤسسات وادارات راه عندي حق فيهم. راه لا الدستور المغربي كيخول لي انني نمشي نطالب بحقي، راه كنطالب غير بحقي. انا ماشي في وضع انني نحاسب شي واحد ولا انا ماشي قانون، انا بغيت غير حقي وصافي. ما تنساش تشارك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد من جريدة المساء نيوز.